La dernière fois, حكينا شوية على l'adresse AGP. دخلنا شوية tout ce qui est masque de ce réseau. بدينا في الآخر masque de ce réseau باش نعاود نفسروا شوية. On va faire une petite application على NetMask هذا. باهي وينو l'exercice اللي قلت لكم اعملوه باش تبعثوه لي؟ سيتو مادام في بالي وقتها قلت لنا ابعثوا لي مع التي دي كي نخدموا معناها سيونس تي دي. لا في بالي هذيك ابليكاسيون للكور باش تبعثوه واحد بركة بعثتها مش مشكلة بعد. باهي دونك سو ريزو المرة اللي فاتت حكينا على سبنت قلنا لادغيس الريزو تاع كل ماشين اون با با ساموزي باش نحطو نحنا في الغوتور كل واحد لادغيس تاع الماشين بتاعو في الغوتور باش نقعد نفركس انا على الشمع قداش من دي utilisateurs le nombre alors là exponentiel ولا nombre d'utilisateurs قداش باش نحط هنا في الغوتور بتاعي. Donc on a recours لل NetMask. Donc باش نستعمل النت ماسك قلنا هو qui va refléter الريزو بتاعي هو اللي باش يعطيني لادريس تاع الريزو بتاعي. Donc une fois انا نخلط الريزو بتاعي من بعد لي utilisateurs اللي موجودين je peux y accéder لكل l'utilisateur. Et c'est pour limiter les congestions. باك السبنات هذاك كي نخلط انا على الريزو سي من بعد باش نقسمهم نجم انا مثلا في نفس الريزو نقسم اون سو ريزو نشوفوا كيفاه. باهي قلنا نحنا نت ماسك المره اللي فاتت قلنا سي كوا تبع فيها دونك قلنا المره اللي فاتت هذه لادريس ريزو بتاعي ولا قلنا لادريس ريزو بتاعي اللي ديفيزي من الاول وقت قرينا كلاس A و كلاس B قلنا مقسومه en deux parties. Une partie اللي هي l'identificateur du réseau network ID et une partie pour les machines host اللي فيها الهوست ID هما les machines qui sont connectées للريزو هذا. C'est clair? Donc NetMask هذا c'est quoi en fait? NetMask قلنا سهل ياسر. C'est une suite binaire de 1 suivie de suite de 0. هذا النتماسك بتاعي. كي جينا شفنا المرة اللي فاتت قلنا كي ناخذ أنا مثلا كلاس A ليدونتيفيكاتور هذايا نحطهم الكل كي ناخذ أنا الكلاس A قلنا on parle de NetMask par défaut اللي هما موجودين par défaut معروفين pour الكلاس A على NetMask par défaut كي ناخذ أنا الأوكتي الأولاني اللي هو ليدونتيفيكاسيون دو نتورك باش نحط فيه كلهم دي 1 et du coup j'aurai le NetMask de 55.000. Si عندي classe B alors là net ID sur 2 octets et du coup j'aurai 255.255.0.0. Si la classe هي la classe C j'aurai les 3 octets الأولانيين الأولى والثانية والثالثة هما qui vont identifier mon réseau et du coup هذوكم باش نحطهم مع et du la classe بتاعي هي 255.255.0 هذوما ce qu'on appelle NetMask par défaut default NetMask les masques de réseau par défaut. فهمتي هذه؟ المرة اللي فاتت ما تبعوش بالكدا. باهي نجي نشوف لهنا اش قلنا. نجي هنا للماشين بتاعي هذوما اللي موجودين في الريزو ونجي لي ماشين هذوما نحب نقسمهم هنا نقسمهم سكون ابيل اون دوسو ريزو باش نقسم انا في الانسات في الريزو بتاع الانسات بتاعي عندي لادريس تاع الانسات مي في الانسات باش نقسمهم دي سو ريزو مثلا ديبارتمون فيزيك ديبارتمون شيمي. دونك لي ماشين اللي موجودين في الريزو بتاعي انا كل ماشين elle va être affectée non seulement au réseau INSAT, mais au sous-réseau qui est حطيتهم des départements. باهي donc نجي نعمل نجي ريت في السو-réseau on va faire des applications نجي في البارتي ديدي للماشين ونحاول باش نعمل je compose les sous-réseaux بتاعي. On va voir comment faire. Donc on va plus avoir
un net mask par défaut, mais je vais associer un autre net mask qui dépend de besoin de l'entreprise ou le besoin de la société. قسمها هنا كيما نحب. قلنا par défaut la classe A par défaut de 55.000 قداش عندي من utilisateur. Oui. أنا مدام كلاس. عندي كلاس A وناخذ النت ماسك par défaut. قداش نجم نعمل من utilisateur؟ 24. ناخذ لي زوكتي اللي قعدوا 24 قلنا ديما نحيو 2 للديفوزيون ولا لادريس تاع الريزو نحيو 0 ولا كيبداو كلهم دي 0 كلهم دي 1 دوكم نحيوهم. دونك انا في هاد 24 moins 2 utilisateurs يكونوا كلهم appartient à un réseau نجم نجيب le 24 moins 2 ونقسمهم en des sous-réseaux. باهي jusque là c'est bon. Oui. باهي Madame, classe C a 2 puissance 8 KO sous réseau ou classe B a 2 puissance machine. machine. شفت وين 255 هذوما اللي موجودين par défaut هنا هذوما سي بروبر للاي دي تاع النتورك اللي قاعدوا دي زيرو سي لي ماشين. دونك انا كي نقرا النت ماسك بتاعي كي نقراه بركه جو بو ديدوير لو نومبر دو ماشين في الريزو بتاعي من نت ماسك. لو نومبر دو 1 في الريزو بتاعي يعطيني الريزو و لو نومبر دو 0 هذايا الكل يعطيوني les machines. On va faire une application. باش نحكيو هكاكا. هاي سيدي ناخذ مع بعضنا. مدام وي معناها اني نختار النومبر دو بيت اللي باش ريبريزونتي عليه سو ريزو. صحيتك مش انت تختار انت شكونك سا انت الانجينيور تاع الريزو. اني كي باش نحط كيما ناخذش البار ديفو ناخذ واحد اخر وقتها نقول معناها مش ديريكتومون نقول قداش من نومبر دو بيت باش ريبريزونتي سو ريزو. اي selon les besoins بتاعك انت tu vas définir un nouveau net mask. اي فهمت اوكي. شوف الابليكاسيون هذايا الاكزرسيس هذايا باش نفهموا به خير من نقعد نحكي تيوريكمون. نعملوا ان اكزرسيس دابليكاسيون ونفهموا به بالكدا. ها شكون فولونتير يعمل لنا مدام شو يخدم لنا هذا؟ وي هاني معك. بالله مدام يسالش بعد ما نكمل الاكزرسيس هذا تعملينا نطلع الاكزرسيس اللي وريتيه لنا السونس اللي فات. ثم الاكزامبل الاول ما لقيتش السي ار سي تاعو كنت نجم تصلحوا لنا من بعد كان افضل شويه وقت. سي ار سي يخدموا بعثوا لي عاد. باهي نصبحوا لك باهي اي بعثوا لي فما شكون بعث لي. صورها حتى صورها وبعث لي كتب الورقه فهمت؟ باهي اوكي. نبغى نصلحوه ما حتى مشكل جست لكم انتم براتيك وكا. ناخذ الاكزامبل هذا باش نبداو متفاهمين. شوي بشوي بالله نتبعوا بشوي باش نرتاحوا مع حكايه النت ماسك وهلا ادريساج ونفهموه une fois pour toutes. باهي عندنا une adresse. Ça c'est une adresse d'une machine. نسميوها la machine A. Cette machine A pour adresse 172.24.245.25. قال لك الكيستيون الاولانيه اعطيني لو ماسك دو ريزو بار ديفو. شنو معناها لو ماسك دو ريزو بار ديفو؟ باش نعرف لو ماسك دو ريزو بار ديفو شنو يلزمني نعرف؟ شنو الانفورماسيون اللي يلزمني نعرف؟ شوفوها في انها كلاس هي. اما كلاس. Elle appartient à quelle classe? B. On est d'accord الكل ولا؟ وينهم الاخرين؟ وينهم؟ اي مدام هيا وينكم؟ On est d'accord الكل؟ هيا أمين أسماء آزر بشير آمنة وينكم؟ Donc elle appartient à quelle classe? À la classe B. كيفاش نعرفوها elle appartient à la classe B?
نحولوا 172 en binaire ونشوفوا بنا دي chiffres توفوا على اليسار. تبدا نقراو لادغيس من هنا اغوش، تبدا لي بوان فور، والا نكون حافظتهم يعني نعرفهم. اقل من 192 راهي كلاس بي، اقل من 128 راهي ا، هكا ولا؟ دونك هل هاتو نكتبو نية. دونك اول حاجه نعملها شنية؟ Identifier la classe. دونك كلاس de l'adresse هي شنية؟ هي كلاس بي. هكا ولا؟ اي دوكو كي انا عرفت كلاس بي دونك نت ماسك باغ ديفو شكونو؟ 255.255.00. صحيح، ديفولت نت ماسك اللي هو علاش ديفولت نت ماسك 255 على خاطر في الكلاس بي لي دو زوكتي الاولانيين هذوما هما شنوما؟ هما ليدونتيفيكاتور دو ريزو. الاي دي تاع الريزو في الكلاس بي هما لي دو زوكتي الاولانيين. دونك مادام هما الاي دي دونك هما كي فون ريفليتي الريزو بتاعي. دونك الاولانيين دونك انا كيفاش نقول الريزو لا ماشين ا elle appartient à quel réseau تاع لا ماشين ا؟ 172.24. اما اللي مش فاهم يسأل راه مش مشكلة راه. La machine A, elle appartient au réseau 172.24.00 selon le net mask TV. Donc l'appartenance T c'est selon le net mask. ما نجمش نعرف نحكي على adresse ما غير ما نعرف net mask اللي نساهم فيه. l'adresse وحدها تاع الماشين ما تعطيني حتى انفورماسيون، حتى شيء ما تعطيني. مي لو كوبل adresse net mask هو اللي يعطيني idée sur le réseau بتاعي l'appartenance تاع الماشين فين ريزو فين سو ريزو تنشوفي بلا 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 تنطبقوا بشوي بشوي. on est d'accord حتى point V c'est clair. donc لازم نعرف انا باغ كان جات 10 بوان حاجه راهي appartient à la classe B et du coup à la classe A et du coup on aura le net mask 255.0.0.0. on est d'accord حتى لهنا؟ Oui, madame. Donc, l'adresse du réseau et du coup, selon l'adresse du réseau, selon le netmask, elle est par défaut. Madame Kali, l'adresse du réseau, dis-moi l'adresse du réseau c'est selon le netmask qu'elle est. Donc, l'adresse selon le netmask 255.255.0 n'est que 172.24.0.0. Ça, c'est l'adresse du réseau réseau الكل وهذا l'adresse تاعو selon le net mask. نعاود راهو c'est très important selon le net mask اللي انا خذيته اللي هو باغ ديفو. باهي توا باش نقدمو شويه قالك لو ماسك معناها لو net mask le masque modifié si le réseau comporte 200 machines. ترى شكون يجاوب؟ le net mask si le réseau comporte 200 machines. فهمتوا شي حاجه ولا؟ هوني بالنت ماسك هذه قداش عندي من ماشين؟ 2 à la puissance 16 madame. nombre de machines moins 2 donc le net mask c'est égal قداه؟ ouais moins 2 2 à la puissance مش نقعد فماش puissance وين puissance ما عادش نعرف باش نحطها هكا pour le moment تجيش 2 à la puissance mais ما bon خليها هكا 2 à la puissance 16
moins 2 هكا ولا معايا وي هنا مدام. هنا 200 ماشين شفت في الدو لابسون 16 موان 2 قداش يطلعوا دو لابسون 16 موان 2 65 كيلو 65000 كيلو. هيك انا ما نحبش نبيهم انا نقول لك انا الريزو بتاعي مش كبير انا الريزو بتاعي انا نحب كان 200 ماشين علاش نضيع في الغسيتي وناخذ فيهم انا هالليميدي d'adresse وناخذهم لينا لي ريزو تاعي ما نحبش الغاسبياج انا جو فودغي utiliser 200 ماشين شنو نعمل بدل في الكلاس. شوفوا لا ما تبدلش في الكلاس لادريس عطيها لك تبدلش في الكلاس اش قلت انا نعمل سو ريزو صحيح دونك انا لا ريزو بتاعي هذا الكل جو فودغي افوار سولمون 200 ماشين اجا نشوفوا مع بعض هاد 200 ماشين هذوما قداش من بيت نستحق باش نعمل 200 ماشين la puissance 8 قداش تعطيني 8 256 256 2 la puissance 7 قداه 128 دونك أصغر حاجة تعطيني 200 ماشين هي 8 بيت معايا ولا دونك 8 بيت شو يعطيوني من ماشين 255 دونك 8 بيت تعطيوني 256 ماشين هما توت لي كومبينيزون يعني 2 لا puissance 8 نحي منهم 2 ديما تقعد لي 200 ماشين 7 بيت ما يعطيوني حتى شيء نكتب اللي قلناه باش تفهموه 7 بيت يعطيوني قداه 28 128 ماشين باهي هكا ولا donc le nombre de bits nécessaire pour avoir 200 machines هو 8 bits donc أنا كي نجي ناخذ تبعوني شوية برك كي نجي ناخذ النت ماسك قلنا تبعوني قلنا دي سويت دو 1 suivi de suite de 0 أنا ديجا أكل هو كلاس A كلاس B يا ربي هكا ولا لا دونك لي دو زوكتي الأولانيين هما بيجي لادريس ريزو ما نسهمش اي دوكو 1 2 3 4 1 2 3 4 هذا شنو هذا الوقت الأولاني ونت ماسك سويت تبعني الوقت الثاني 1 2 3 4 1 2 3 4 هذه نمسهم أنا ولا هذوما شقالنا بتجي للاي تي تاع الريزو كامل لا مش معايا نعاود لا سلام بون دونك تبعوني شو كيفاش نعمل الكومبليساج انا توا جو سوي اون تران دو فوار لو ماسك لو نت ماسك جديد qui va me permettre d'avoir 200 machines نعملوا بلون اخر 200 ماشين 200 ماشين ها باش نشوفوا كيفاش يجي نحن قلنا نعرفوا النت ماسك هو سويت دو 1 suivi de suite de 0 نجي ناخذ هو كلاس بي دونك لوكتي الاول والثاني ما عندي ما ننص فيهم هذوكم تجي للنت اي دي قلنا الاي دي بتاع الريزو بتاعي 172 انديبوندامون من النت ماسك بتاعي هذاك النت اي دي من بعد قعدوا لي انا للماشين مش قلنا نحن ساز للماشين ولا لا هكا ولا ساز بيت للماشين قعدوا لي ولا مي انا 8 منهم هما باش يخولوا لي باش نعمل 200 ماشين اي ولا وي مدام دونك انا باش نبدا الغومبليساج هكا غوش من هنا نبدا نعبي في الام تاعي كي نجي باش نشوف نمشي هكا لي ماشين قال لي عندك 8 بيت يكفيوني دونك لي ماشين قلنا سي سون دي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ça c'est un octet هذا اوكتي بالنسبه للماشين بتاعي اش قعدوا لي لهنا
قعدوا لي 8 بيت. نحطهم ديزا. تحطهم ديزا. باهي تحطهم والا هو ما عطانا حتى كونترانت هكا ولا لا؟ ما عطاني حتى كونترانت، ما قاليش انا نومبر دو سو ريزو ولا حتى شيء. دونك لا سول كونترانت اللي عندي اللي انا 200 ماشين. نجي هنايا هذوما يعطيني 200 ماشين، نحطهم الكل قاعد 1 2 3 4 1 2 3 4. فوالا هذا لونيت ماسك جديد اللي يعطيني. Ça, c'est le net masque modifié qui va me permettre d'avoir des sous-réseaux et les فيهم 200 machines. هات نكتبوه النت ماسك بتاعنا تراه شاطلة en décimal قد 255 255 255.0. Ça, c'est le net masque modifié qui va me permettre d'avoir 200 machines. معناها مادام كي تشوف نت ماسك وحده ما تنجمش تستنتج الادريس اي بي تاع اي كلاس. عاود لي سؤالك. معناتها لهنا نت ماسك هو كش عليه الادريس اي بي تاع كش عليه سامحني تاع كلاس سي. اما انت كي تخش عليه تاع كلاس سي ما هو مش تاع كلاس سي، مش هو صحيح بار ديفولت تاع كلاس سي، ما انا مانيش في الكلاس سي، انا في الكلاس بي. عندها حتى مش معناه هو بار ديفولت الكلاس سي معناه انا ما نستعملوش. Ça c'est un net masque de classe B mais qui va me permettre d'avoir 200 machines par sous-réseau. قداش عندي من sous-réseau لهنا ترى؟ 256 2 à la puissance 8 sous-réseau. عندي قد 2 5 6 sous-réseau. فاهمين ولا؟ ايه ولا؟ اللي مش فاهم يسأل، اللي مش فاهم ما يقولش هذا معاه مازالوا لي زيكزارسيس. اللي مش فاهم يقول ما يحشمش. مادام الريزو ما عندوش كونترانت ما نجموش نحطوا كله صفورة ولا كله ما يقلقش. لا ما قلقش. شكون عنده سؤال؟ مادام كي تعمل اي لوجيك ما بين الادريس اي بي يعطيك 3 زوتي الاولانيين. هكاك فوالا يعطيك السو ريزو 172 معناها selon بالاحمر selon le net masque هذا par défaut la machine A elle appartient au réseau 172.24.00. selon le net masque هذا la machine A elle appartient à quel sous-réseau? À quel réseau cette machine? Elle appartient au réseau 172.24.245. Ok. هذيك كله مادام يتسمى سو ريزو. Voilà. Donc, l'adresse de sous-réseau, déjà, c'est la question. L'adresse de sous-réseau, c'est quoi? On a l'adresse de sous-réseau et le réseau. On fait, et logique, et logique, entre l'adresse IP de la machine et le net masque. Que ce soit un net masque default, مش default, نعمل et logique. كلهم P1 باش نربط ليه بيتا sinon je dois les 0. Donc on est 255 255 255, je vais garder les 3 octets الاولانيين هما بيتا et le 25 باش تخرج لي 0. Donc finalement l'adresse à la machine تاعي l'adresse du réseau où elle appartient à la machine A n'est que 172.24. قداش حطيناها نحن الفوق l'octet الاخر قداش l'octet 245 ويني 245.0. donc ça c'est l'adresse à sous-réseau selon le net masque
الجديد اللي عملناه النت ماسك موديفي. مادام معناها الروتور في كي نعملوا نت ماسك جديد يولي يخدم بالنت ماسك جديد هيك ما عادش يخدم بالبار ديفو. ايه النت ماسك اللي تحطه يخدم بيه مش بالنت ماسك بار ديفو. هو بار ديفو هو كونفيغوري بار ديفو بعد انت تعملوا كونفيغوراسيون تاعو. ندرس بي ونت ماسك. نعم شكون تكلم؟ مادام سامحني مش بالعاني خدمت. والله ما سمعتكش قلت لي. مادام حتى شيء مش بالعاني خدمت الميكرو سامحني. لا سي با غراف. فهمنا ولا هنا ولا لا؟ شكون ما فهمش نعاود راهي حكايه فارغه تظهر لك هكا شويه شيء ما فيها صدقني شيء ما فيها شويه لوجيك شيء ما فيها. الحاجه المهمه اللي يحبك تفهمها خاطر دي غومارك انا نحطهم لكم على خاطر في لي زيكزامان في لي دي نفس الحكايه. سي لا ياسر لازمك تعرف اللي نت ماسك سويت دو 1 suivi de suite de 0 ما تلقاش نت ماسك اي اي 0 الترني ما فهماش. مادام نومبر دو سو ريزو ينجم يكون عندنا هنا هو 256 موان 2 هكا ولا عليه موان 2 خاطر كان باش يولي 0 باش نرجعوا للريزو. هذاك سي ان ريزو parmi les réseaux. الريزو الكل يا اما ان سول ريزو كي انغلوب الكل يا اما لي ريزو الاخرين معناها لي 0 والان محسوبين زاد محسوبين. فهمتك. نبدلوه الواحد نزيدو حاجه اخرى عليه الاكسرسيس هذايا قبل ما نتعداو للكيستيون اللي بعدها. باغ اكزومبل نقول لك انا لو ماسك موديفيي si les réseaux comportent 200 machines نبلبزوني ولا نخليها هكا هذه مادام نحطها في سلايد اخر تحت. حطها في سلايد ما تعطيني لي زادريس خاطر انا باش ما نديرش غلطي باش معناها ما نحطش لي زادريس اخرين. باهي نحب توا لو ميم نحب ان نت ماسك موديفيي نحط ان نت ماسك موديفيي نخلي هذيك 200 ماشين ما تقلقنيش اللي كي va me permettre d'avoir 200 machines 200 machines نقولوا 4 نحطوا 32 سو ريزو ترى جينا هكا في البرانسيب. حاب ان سو ريزو معايا نرجعوا قداش قلنا نحنا الماشين تاعنا 172 اي 172 ما كنتش كاتبين حتى شيء نتوما 172 أخرى 245 25 هذه لادريس تاع الماشين بتاعي هكا باش ندير صاي لادريس de la machine سميناها نحن فوالا هاي نحب نت ماسك modifié qui va me permettre d'avoir 200 machines et 32 subits 32 sous réseau. هاي شكون يقول لك نعم 200 ماشين نعرفوها ولا لا؟ 200 ماشين اش معناها؟ هكا نبدا نخدم نقول هو يحب 200 ماشين هكا ولا 200 ماشين معناها حاجتي فهمنا على 8 بيت اوكي يكفيوني. يحب 32 ريزو 32 سو ريزو اش معناها؟ 32 سو ريزو اش معناها؟ 2 puissance 5 bits. فوالا يعطيني 5 بيت. هاي سيدي من بعد نعم ولي زون اللي يقعدوا خليهم دي زون مادام انا باش نشوف انا مع بعض. دونك نحنا متفاهمين اللي في النت اي دي البارتي الاولانيه ذيك اش فيها البارتي الاولانيه لي دو زوكتي الاولانيين هو كلاس بي ولا لا؟ نعم 255
لا اي صحيح كلاس بي et du coup les deux octets الاولانيين شبيهم les deux octets الاولانيين ça représente quoi les octets الاولانيين كلاس les deux octets à gauche voilà les deux octets ذوكم هما نت اي دي voilà c'est pour le net ID ننساهم فات الحكايه ولا لا دونك انا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 هذايا لوكتي الاول 1 2 3 4 5 6 7 8 هذايا لوكتي الثاني هذايا شكونه لو نت اي دي ما عندي ما نعمل فيه جيش قال لي عندي قعدوا لي دو زوكتي هكا ولا لا لوكتي هذاك اللي دغوات شكونه قال لك 2 3 4 1 2 3 4 للماشين هكا ولا لا مش ماشي وي مدام هك قال لي 5 للغيزو بلو ولا 5 للغيزو كيفاش نعملهم الخمسة للغيزو فين نحط نحطوا مدام 3 بيت الاولين انات والخمسه الاخرين صفر سادة المفيد الآن نكمل دي من هنا اي دونك 1 2 3 4 5 هذوما بتاع سو ريزو اللي عندي شقدولي 1 2 3 هكا ولا باه 3 دوك مش نعمل مادام لازم نحطهم صفر خاطر ديجا خديت اللي حشي بيه للسو ريزو وهو النت ماسك لازم سويت دو 1 و سويت دو 0 مدام يعني نقول السو ريزو نورمالمون ياخذوا معناها يوتيليزاتور اللي حاجته بال 200 ماشين معناها نورمالمون l'utilisateur مادام حاجته 200 ماشين نعطيه 200 ماشين هكا هو معناها سي با لا بين باش نعطيه 2 بويسونس 8 بلس 3 11 باش دونك هذوكم نقول كلهم دي اي بون هوني فما حتى كونترانت هوني ما قالكش او ماكسيموم 200 ماشين او او مينيموم 200 ماشين ما فما حتى كونترانت تمشي عليها انت كوم انجينيور تخمم ما عندك حتى شيء تقول بوتيتر نهار اخر يا سيدي في الديبارتمون بتاعو يزيدوا لي زيتيليزاتور كمالهم دي ماشين 200 ماشين في ديبارتمون واحد شويه نزيدهم نحطهم كل دي ماشين ولا يقولك بوتيتر نهار اخر انا باش نزيد ديبارتمون واحد اخر دونك انت تترانش تنجم تقسمهم هذوكا من هنا و 0 هكا ولا 0 مدام بالله تو احنا كي قلنا 32 ماشين 32 سو ريزو نبريزونطو على 5 بيت ال 5 بيت هذوكم باش ناخذوهم في التروازيام اوكتي ولا هاك في التروازيام اوكتي مش بينا حطيناهم ديزام معناتها سو ريزو قلنا كل ما حاجه تهم الريزو سي دي كملتهم انا هذا الريزو بتاعي اللي توا 172 24 هاو انا الريزو هذاك باش نقسمو باش نعمل فيه دي ديبارتمون باش نقصو بليزيور سو ريزو 32 سو ريزو باش نعمل كملهم دي لي 5 بيت هذوما اللي هما كونسيرني للريزو هذوكم دي هاو جاوبتك ولا لا اي مدام يعطيك الصح فهمت كل ما يهم الريزو سي دي ça reflète les ça reflète réseau ولا sous réseau c'est كيف انا نحط les zéros c'est les machines donc فهمتوني لهنا اي حاجه تحطها هنا صحيح مادام كان قال لي او ماكسيموم 200 ماشين ما عادش كل عادي او ماكسيموم انت ديجا عندك 256 هذيك الليميت ماكس معناها وقت اللي قالك ماكسيموم 200 ماشين تحطهم 3 ذوك كيف قالك او مينيموم 200 ماشين
وقت تنجم تزيد دي زيرو من هنا فهمتني. دونك انا لهنا جو سوي اوب نجم انا واحده من الناس نعملوا هكا نزيدوا كعبه هنا 32 سو ريزو ديجا برشا ونعملوا هكا فهمتوني. وي مدام. دونك نجم نحط نحب دونك كي نحب نقرا نجم كلهم صحاح راهو جو بو ميتر لهنا هوني نجم نحط سامحني نجم نحط هنايا يسهل لي هو كي تحب تخدم اسهل معناها ما تخممش في ليفوليت اسهل واحد هذا شنو باش يعطيك قراو لي ترى عطيني نت ماسك 255 هيا وينكم 255 255 قداش الاخرى 255 هكا اللي بالصون ولا بال11 هذه الاولانيه هذه كل واحده نكتب قدامها انا نت ماسك الاولاني 252 نحيهم منهم قداه من واحد واثنين قداش باش نحي 3 255 نحي منها 3 فهمتوني شنو نحكي؟ وي مدام. زيرو وكيف ناخذ النت ماسك هذا نكتبوا الكل ولا سي بون فهمتوه هكا؟ هذا النت ماسك هذا شنو؟ 255 255 255 واحد et deux net masque زوج صحاح je peux choisir هذا ولا هذا وفما دوطخ معناها مدام بابا ميساش الكور هذايا اللي زدناه تحطونا على التيمز. باهي انا ديجا البارتي انا هذه ما حطيتوش الكور جمله معناها نغيست ليكزامبل باهي معناها ليكزامبل اللي عملناه توا معناها تقصد اي باهي نصفيه ونبعثه لكم قلنا الكل ولا لا؟ وي مدام. وينهم الاخرين؟ 4 كتابات نسمع فيهم مدام تو معناتها احنا كي خلينا له 32 ريزو معناتها هو نهار اخر كي باش يعمل ديبارتمون اخرين باش يحطهم فرد النت ماسك تاعهم شنو باش يحط لهم مدام مثلا نقولوا احنا باش يعمل ريزو واحد اخر شو مثلا تحب اكثر من 32 ريزو؟ لا هو باش يعمل 32 ولا هيا هاك عطيتوها هاك 5 بيت فهم يقعد هاو دقيقة بديت نجاوبك عطيني لو بروميي ناخذ النت ماسك الثاني اسهل الثاني طبعا عطيني لو بروميي سو ريزو لادريس دو بروميي سو ريزو قولي هذا سؤالك انت عطيني ريزو شنو السؤال؟ عطيني لادريس du premier sous réseau ما هما 5 ولا لا 32 عطيني الاولاني يا سيدي الاولاني الثاني عطيني اول سو ريزو قداه كان فهمتوا تجاوبوني 172 بوان هذيك حاصله 24 بوان حاصله بوان هاي سيدي خدمه هوني شنو باش نعمل لو بروميي نحنا شعلنا طب شويه ثاني قلنا نحنا اي نت ماسك سولون باش نحطو هنايا باش من بعد كي تفهم نت ماسك 52 باهي سولون لو نت ماسك 2 الخدمه راهو سولون لو نت ماسك 2 اش معناها النت ماسك 2 معناها عندي لي 8 بيت لوكتي الثالث هذاك نعمل عليه نحب نلعب فيه كيما نحب انا دونك انا عندي جي 8 بيت في النت ماسك هذايا هكا ولا لا 8 بيت كونساكري لشكون؟ للريزو لي سوريزو 8 بيت هذوكم جو في توت لي كومبينيزون باش نخرج السوريزو تاعي معناها عندي انا هذايا دقيقه نحط هكايا كومون نحطو اكس هكا اكس وهذايا بوان زيرو اوني داكور هذيك نشوفوها مع بعض اول سوريزو شكونو؟ زيرو كان اكس تيكال زيرو حيت 172
بوان 24. الثاني اللي بعد بوان 0 بوان 0 اللي بعده اللي بعده 160. شنو هي؟ كومبينيزون نكومبين اللي 8 بيت هذيك نحط منين لمنين. هاتا نقول لك نكتبوها هنا باش تبداو باش تفهموا معناها. معناها انا عندي 8 بيت 1 2 3 4 5 6 7 8 هكا ولا لا؟ الثاني باش يكون 1 2 3 4 1 2 3 والرابع 1 0 اللي بعده 1 2 3 4 وصوص لك 3 4 1 0 اللي بعده شوف هذا نعملها 1 2 3 4 هكا ولا 1 2 3 4 مادام معناتها كان نخدمو بالنت ماسك الأولاني يجينا أول غيزو بوان هذيك الثالثة بوان 0 ومن بعد الثاني بوان 4 هكاكا. شفت لي كومبليزون اللي تم 1 2 3 4 دقيقة باش ما نغلطش 4 كيكا ولا لا معايا 4 5 1 0 0 هكا ولا دونك الأولاني 172.24.00 والآخر 172.24.10 بوان 2 بوان 3 بوان 4 بوان 5 حتى لين نخلط سو réseau 32. Toutes les combinaisons, je fais la combinaison بتاعي sur هذايا نحن نخدموا عليها هذوما دونك 3 4 5 6 7 8 فوالا. دونك ريتو هذا النت ماسك بارتي هذايا ça reflète quoi? Ça reflète les sous-réseaux اللي عندي. Donc انا كيفاش نخرج les sous-réseaux l'adresse. Donc je vais faire toutes les combinaisons possibles sur ces 8 bits le réseau 0 كان غلط في بيت ناقص ولا حاجة هاو كتبتوه. فهمتوني شنو نعملها؟ مادام في أول غيزو ناقص بيت 0 نسيتو البيت 0 باهي نحبك تقولي توا باردون لا ماشين هذيك 200 فيلي هي 172 24 245 elle appartient à quel sous-réseau? حسب النت ماسك الثاني 172.24.245.0 صحيح. معناها انا هالي بخون دو هذوما سو ريزو اللي عندي هذوما مش بالضروره باش يبدا اول سو ريزو عندهم في الريزو بتاعي يبدا بالزيرو بيسكو هي 245 نجم تكون لو انيم سو ريزو عندي. مادام حسب النت ماكس الأولاني ماسك الأولاني هذا الأخضر ايه هكا مادام معناتها لي ريزو يقعدوا يمشيو لين يخلطوا ل 252 ولا 200 معناها لي دو بيت الاخرين ما تمسهمش. هاي حتى ل 252 دو بيت الاخرين ما تمسهمش. معناها وقت تعمل كومبينيزون ريتا في النت ماسك هذا الاولانيه لي دو بيت هذوما ديما زيرو هذوم ديما زيرو لي دو بيت الاخرين. نعمل كومبينيزون على الاولاني اول واحد هات نشوفوا على النت ماسك تراه نت ماسك عطيني الريزو شكون تراه 172.24 فهمنا فيه هاكا ولا لا؟ دونك لي كومبينيزون اللي باش نعملهم شكونهم؟ هالخمسه الاولانيين معايا؟ وي مدام. دونك شطلع
1 2 3 4 5 والثلاثة الآخرين اليوتيليزاتور هاكا ولا اللي من بعده 172.24 شكون الآخر 1 2 3 4 5 والآخرين تاع اليوتيليزاتور. مادام نحنا اليوتيليزاتور عطيناه زوز بركة معناها السو ريزو عنده 6 بيت في النت ماسك الأولاني مش 5. مادام مش 5. الآن هذا قاعد نتبع في البلو هاي مش مشكلة زوز صحاح هما دونك لهنا دونك هذا انتبو فوالا هكا وهكا صحيحة هكا ولا غلط؟ اللي من بعده يولي 4 مش 8. سامحني اللي بعده يجي 4 مش أي كيكا صحيح منها. شنو 4 ما 4 معناها كومبينيزون ديكا 4. ايه نحسب في لو نومبر دو بيت 172.24 قداش الكومبين الأخرى 1 2 3 ولا 4 1 0 من بعد هاكا يسباسي 0 0 et ainsi de suite. باهي فهمنا وينكم؟ وي مادام مفهوم. مفهومة مش حاجة صعيبة دونك ما تغلطوش بركة. مثلا نجم نقول لك أنا أعطيني مثلا لو نيميرو دو لا ماشين توا هذيك سي لادريس دو لا ماشين هكا ولا لا؟ هذا سي لادريس دو لا ماشين selon le net mask 2 قلنا elle appartient à quel sous-réseau au réseau 172.24.45 numéro de la machine نمروها قد نجي نقرا وقت نقولوا النيميرو دو لا ماشين لازم نشوف في النت ماسك تاعي لي زيرو هذوما جديدين قداش كيفاش يتكتبوا هوني 25 تكتب هنايا على 8 بيت دونك نجم نقراها 25 عادية. كي جاتني هنايا 90 مش لا مثلا 129 تبوا فيا وي مادام شفت أنا مثلا قلنا لهنا لابارتيان كيل سو ريزو شنو هي لادريس تاعها نو النت ماسك بلا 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 نقول لك توا اعطيني لو نيميرو دو لا ماشين لو نيميرو دو لا ماشين ولا كيما مثلا لهنا لو نيميرو دو ريزو تاعي هذاك 245 سولون نت ماسك هذايا نمروه هذا الاول ثاني ثالث باش يطلع نمرو 245 ولا لا 246 يطلع حسب النت ماسك الثاني ذي مادام حسب النت ماسك الثاني هذا لو ريزو هذا لو بروميير ريزو ولا لا هذا الثاني الثالث الرابع الخامس 245 شكون باش يطلع لو ريزو نيميرو 246 كيكا ولا وي مادام 246 كنا من زيرو اي ولا لا مادام 246 على خاطر الزيرو بنحسبها من الأول معناتها لا لو ريزو نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3 4 5 ainsi de suite. توا انا نحب لو نيميرو دو لا ماشين هذا في الريزو اللي عندي لو نيميرو دو لا ماشين مين باش نلقاه هنا لو نيميرو دو لا ماشين إنما كل سو ريزو فيه 200 بالضرورة فيه selon le net mask هذايا كل ريزو فيه 256 قداش لقينا نحنا دو لابسونس نحي منها 2 هكا ولا هذه ماشين شنيا
nombre de machines هذا هكا ولا avec nombre. Et نحب le numéro de la machine في الريزو. Le numéro de la machine في الريزو سهل ياسر. نكتب هذا en binaire كله ونشوفوا مثلا selon le net mask هذا ال 25 كيفاش تكتب ال 25 suite des 1 25 على 8 بيت كيفاش نكتبها 16 8 و 1 معناه من عليه 1 0 0 1 الوقت الاخراني كيفاش باش تزيني الوقت الاخراني كيفاش نكتب 0 0 0 اخرى لا ها 0 اخرى ها 1 1 0 0 1 1 0 0 1 25 باهي كيعطيني لو نيميرو دو لا ماشين نكتبها اون بينير ونشوف بارابور ليه مدام زايدة راك 2 1 كاو من الأول أنا 1 2 3 128 64 هذه ناقصة هكا ولا 1 2 3 4 1 2 3 4 هكا دونك لو نيميرو دو لا ماشين سا ديبون من النت ماسك بتاعك سبوزون أنا في النت ماسك 2 هذايا في النت ماسك 2 لي بيت اللي هما تابعين الماشين هما لي 8 بيت الاخرانيين نجي نقرا لو نيميرو هذا في لي 8 بيت كي نقراه قداش نلقاه قداش ياخد 25 25 باهي سوبوزون انا هوني ليكزامبل ماجاش سوبوزون انا النت ماسك باغ اكزامبل peut-être supposons النت ماسك بتاعي انا هذا ما جانيش لا ماشين استناني مدام هو في كل سوريزو نعاودوا لي نيميرو نعاودوا لي نيميرو نتاع لي ماشين من 1 2 3 اي خاطر هو السوريزو هو اللي باش تبادريت في السوريزو هذايا مثلا 00 شو ماني ماشين اللي عندي السوريزو هذايا شو ماني ماشين اللي عندي ماشين 0 ومن بعد شكون مادام ما نحسبوش الكومبينيزون تاع 0 في لي ماشين ولا الريزو 0 في الريزو هذا مو لو بروميير سو ريزو ولا وي السو ريزو هذا اش عندي لي ماشين اش عندي اول ماشين شنو 172 24 3 0 0 1 هي لا كومبينيزون اللي هي في 1 2 3 4 1 2 3 4 هذه الماشين الأولانية هكا ولا معايا ولا لا؟ وي الثانية كيف 0 يعني لا ماشين 24 0 1 الأخرى 2 3 4 5 حتى لين ناخذ لا ماشين في الآخر 254 توت لي ماشين في كل غيزو عندي توت لي كومبينيزون الأخرى 172 24.1 1 2 3 4 5 حتى نكمل الأخرى الغيزو الآخر 172.128.2 توت لي ماشين لي نيميرو صحيح هما بيدهم من لي زادريس اي بي ماشي بيد كلير مادام شبينا بدينا من الآن مش من 0 مولي ماشي نحيو الزيرو والآن هذيك تموندوني نحيوها وقت نبداو نحسبو في لي ماشين باردون هنا وقت حطينا قداش لو نمبر دو ماشين هنا قد هنا نمبر دو نت ماسك هذا جاوب ما حطيناش نحنا نت ماسك هذا نت ماسك قداش عطينا من نمبر دو ماشين 254 nombre de machines قداه عاد 254 لا 154 كيفاش حسبتها 254 2 بلس 8 moins 2 وين 2 بلس 8 النت ما فيه 8 بيت 10 ها
نحسب النومبر دو زيرو اللي عندي. ما صايب انك ماسك 2 مش 1. لا 64 مدام. nombre de ce réseau ولا nombre de machines؟ هاني كاتبة مادموزيل، هاني اش كاتبة أنا ترى. ما تسمعتيش. nombre de machines قد ايه؟ 252 fois 22 منين جبتوها؟ 1022 2 puissance 10 moins 2. صحيح 2 puissance 10 moins 2 هذاك اش حاجت 2 حبة باش نحطها هكا باش تمشي لي 2 puissance 10 moins 2 باهي. مدام وي احنا بكري الماشين متاعنا كي قلنا اللوكتي الاخر نتاعها 25 قلنا هي النيميرو نتاع الماشين نتاعها هي 26 صحيح ولا؟ عاود لي الماشين نتاعنا ما هي اللوكتي الاخر نتاعها 25 نمروها قلنا النيميرو نتاع الماشين هو 26 قلناش 26 قلنا 25 نمروها 25 خاطر نبدا بالعام الماشين هذيك اللي زدنا اللي هي هذايا 246 نمبر دو سو ريزو خاطر بدينا من زيرو وهنا 25 نمروها قلنا نكتبها اون بينير هايكا اون بينير جيت اون بينير سولون لو نت ماسك اوكي واضح سولون لو نت ماسك ولا 2 اللي استعملناهم في الزوز حالات النيميرو دو لا ماشين سي نكتبوها نيميرو باش نخدمو نحنا لي زيكزارسيس راهم هذايا جوست باش الكور ما يبداش ثقيل دو لا ماشين. عندك اكزرسيت هكا مادام في التي دي وكل شيء؟ شنو؟ عندك اكزرسيت هكا في التي دي؟ ما كان اكزرسيت هكا في التي دي. حبيبي تعرف جيت نحسب مثلا فاس وحدة تي دي في بالكم اللي هي الجمعة الجاي. عليه؟ بلدات يا لطيف ما عملناش تي دي احنا مازلنا. ما عملناش جملة تي دي. مرة نعمل الجمعة هذه. دونك الجمعة الجاي وعندنا برشا تديات خاطر قرينا كوبين برشا قدمنا في الكور برشا فازات روعة. قدمنا في الكور بارابور ما فهمتش انا انتم حضرتك هو لا ديستانس اللي واحد يقدم من غير ما يفيق ورغم اللي زابيت دي بارتي نلقى روحي قدمت برشا الحقيقة برشا دونك مادام نوليو نعاودو سيونس نتاع كور نعملوها تي دي وبر هذاك باش نعمل اخر الجمعة اللي قبل الدي اس هذاك باش نعمل الخميس الجاي مانيش باش نقدم في الكور باش نعملو تي دي نهار الجمعة تي دي والخميس اللي بعده تي دي ريفيزيون معناها باش في الدياس تبداو حاضرين. نشوف دي زيكزارسيس تيب باش ما نطولوش برشا نختار دي زيكزارسيس هكايا باش ما نطولوش باش نعملو ابليكاسيون خاطر في الكوش فيزيك عندنا دي زيكزارسيس في الكوش 2 عندنا دي زيكزارسيس مش صعب الكوش 2 في الكوش 3 هذا زاد فيها دي زيكزارسيس اون برينسيپ في بالي باش نقدم نعمل غوتاج مانيش باش نعمل غوتاج خلي بعد السلاعة معناها بعد الداف. اما البارتي هذوما الكل فيهم على القليلة 4 تي دي ولا 3 تي دي مينيموم لازمنا نعملو قبل الداس جوست بعد السلاعة ترجعوا تعملوا داس هكا ولا؟ اي مدام. شوف الريزو ما تكسروش راسكم برشا ما تضيعوش برشا وقت فيه تبع في الكور لي تي دي اللي نعملهم اخدمهم افهم مليح وصدقني لافي عاود اخدم لي تي دي ووقت هاك شويه الكور ما تضيعش وقت كثير زيد تبع الكور اللي نخدموا فيه هكا افهموا فات الحكايه صدقني سورس دو نوت شيء ما فيها تبع الكور تبع التديات والتي بي ذاك بونوس معناها باش تفهم بيه معناها وكاهو فهمت ديفينيسيون. مادام انت حطيت لي نونسي نتاع التي دي على التيم والله ما حطيتش كان حطها بلا حطنا بالله مادام اي قبل على الاقل قبل باش نسيتوك معناتها كي نلقوا روحنا وحلنا شنو حاولوا في شويه باش نهار التي دي نسالوك بيان سور هاي انا ماذا بيا تخدموا باش نجموا في التي دي نقدموا معناها انتم تشوفوا كويس شيء حاولوا
باش نقدموا في التيدي دو فاصون تيدي نهار خميس ونهار الجمعة والخميس اللي بعده باش نعملوا لي تيدي المفيد هذا فهمناه ولا لا حق كينا مادام بلي الدغيس نتاع سو ريزو لنا هي في الاكزامبل هي 244 نقص عليك l'adresse de ce réseau par rapport à quel netmask الأولى خاطر ça dépend كي تقول لي انت l'adresse تاع سو ريزو نجم نعطيك انا نقول لك l'adresse تاع سو ريزو فما واحدة بركة خاطر انت ما عطينيش نت ماسك دونك انا باش نمشي نخدم بالنت ماسك باغ ديفو باش نقول لك l'adresse de ce réseau بتاعنا فما واحد اللي هو 172.24.00 مثلا بارابور الاولاني شنو باش نعمل بارابور الاولاني اش قلنا لادريس اي لوجيك شنو معناها اي لوجيك شفت هذوما ويني هي ها 255 تقعد هي بيد نت 172 ثانيه 255 24 تقعد هي بيد الثالثه 245 وهوني 252 هاد نكتبوها مع ها ايه نكتبوها قداش تطلع ما تفري 244 245 هي اي ما باش نحى البيت الاخراني ما ولا زيرو مادام خاطر لي بيت دو با لو بلو فيبل في 245 فيهم واحد ايغال 1 وحنا باش نحيو هذاك يمشي يوتيليز يمشي للنيميرو د لا ماشين فوالا قداش تقعد في الاخر 244 244 ايش نكتبوه نحن علاش نقعدوا نتعدينوا علاش انت انا ما فهمتش علاش الشك انت عندك شنو الشك هات نكتبوا 245 كيفاش نكتبوه ترى مل عليه كيفاش كتبت 245 مل عليه 41 بعد 01 كذا باش نعملوا اي لوجيك مع هذا هكا ولا لا عندي 4 انات الاولانيين راكم قاعدين هكا ولا لا دونك شنو باش تطلع نكتب كيفاش باش نكتبها لك دقيقه باش نبداو باش من بعد ما تبداش 172.24 هكا ولا لا هذا باش نعملوا اي لوجيك مع شكون نحطها تحت 5 اللي هي نت ماسك ثاني اللي هو 255 حطهم تحت بعضهم باش تشوف حطهم تحت بعضهم ها الاخر ش عندي النت ماسك بتاعي قد ايه 0 0 2 3 4 5 6 وهذا 0 0 الاخر اللي يشمني فيه الاخر كنت تبعته 0 شنو باش تعطيني لهنا نعملوا اي لوجيك نحطهم تحت بعض هوبا دقيقة دقيقة هوبلاش فوالا هاي شجا عمل لي اي لوجيك وقولي شنو تطلع الريزولتا اللوكتي الاولاني شاتيك هوني شاتيك 127 24 وين اللوم تجي 172.25 شتاتي تاخد نفس 172 ما نعمل حتى شيء ومن بعد 124 ما عندي ما نعمل هاي ستة ونكتبوهم نحطوهم قداش عندي وني 4 انات ولا لا ولود 4 انات 1 2 3 4 الاخر الخامس شنو صار الاخر عنده 0 دونك 0 اللي بعده واش عندي فقط اللي بعده 0 1 0 دونك 0 0 قداش تطلع لي هذا اقراها لي ترى 172 24 244 صح Donc, le sous-réseau, le sous-réseau, non, netmask, نحط هكايا نخليوها كان نتماسك الدرافت هو مش منظم برشا كليرة وي مدام ميرسي فهمت هذه هي لوجيك تعمل تخرج اللي تحب عليه مادام النيميرو ديال لا ماشين ما عادش يولي 25 في النتماسك خاطر باش تزاد له 1 صحيت شاريني في 25
باش توري باش نحط زيدلو فين زيدلو هوني ما عندناش لو كا. احنا النيميرو دو لا ماشين ولينا نكتبوه على 8 بيت بلس 2 بيت اللي في اللوكتي الثاني على اليسار. لا في الثاني ما في اللوكتي الثاني انا ما دخلتلوش قاعد مكتوبه في الوي بيت. ليه ما خاطر فما ان فيت 245 عطات على اليمين دونك نورمالمون مش النيميرو الماشين هاي هذه ولا وي ومن بعد عندنا 25 هكا ولا هاي ولا ذيك 25 فما حاجه هذيك 25 هاي 25 ريتا 25 مادام كي تعمل سيليكسيون مثلا على اللوكتي الاولاني وزيدوا لي دو بيت نتاع اللي بجنبه على اليسار خاطر هما عطيناهم للنيميرو د ماشينز فيه صحيتك والله نفرق في ليكزامبل ما ريتش هذيك صحيتك تري بيان وانا نفرق في اكزامبل باش نوريكم لي نيميرو ماهوش ديما اللي مكتوب هذاك تري بيان. فهمتوا واش قصدت؟ وي دونك انا نقول لك بكريكا لو نيميرو دو لا ماشين في تابع للنت ماسك 2 قلنا سي 25 على خاطر 25 عندنا 8 لهنا مكتوبه 25 نقرا على لي بيت كونساكري للماشين في النت ماسك 2 لي بيت كونساكري بور لا ماشين سو الوي بيت هذوك دونك 25 انا كي قريتها المره اللي فاتت باش نقرا على وي بيت اهاهم نقرا 25 توا انا لي بيت كونساكري للماشين ما عادش 8 بيت سلون نت ماسك 1 ولا 8 وعندي كابتين من هنا دقيقة ما عادش مركزة يجي تك فوالا نتمسك صفر باهي هكا ولا لا. دونك انا الماشين بتاعي نمروها في النت ماسك 2 قداه كيفاش باش نقراه؟ 281 كيفاش قريتها 281 ماما غادي 1301101 قداش تطلع لي 281. هاو دونك لو نيميرو دو لا ماشين بتاعي يتبدل سلون النت ماسك اللي عندي. تقرا لوكتي اللي حاجتك بيه مش لوكتي تقرا لي بيت كونساكري للماشين بتاعك واضحه هذوما تنشوفوهم تاع الاكزرسيس. دونك في الدرس بيجيكم راهو زدت هكا اكزرسيس هكا وانا ديما نقول راهو لي زيكزرسيس سور لي ادريس اي بي بونus صدقني 5 ولا 6 بوان بونus بوتيتر اكري شويه بتاع ليزون دو دوني فيهم شويه بلاده معناها هكا شويه مش برشا. اما لادريس اي بي فيها 1 + 1 = 0 ما فيها حتى حاجه زايده معناها فهمتوا تطبق ما في حتى شيء صدقني ان اكزرسيس بونus يكون على 5 بوان جينيرالمون 4 اكزرسيس شاك اكزرسيس sur 5 بوان دونك هذا باش يكون اكزرسيس بونus انا نتصور يكون هكا ستيل هكا. والاخرين شنو فيهم مدام كان اكزرسيس اي بي اكزرسيس هكا اي بي ادريساج اكزرسيس على كوش ليزون دو دوني سي ار سي ولا واحد منهم واكزرسيس فيها على كوش 2 تو سكي كوش فيزيك وكوش 2 تنشوفوا الوقت والروندمون وكيفاش نحسبوا ترانسميسيون وكطون دو ترانسفير هكا زاد هكا دي بروتوكول. وان اوتر اكزرسيس ان بتي كيو سي ام تكون فاهم انت شنو ما لي زيكيبمون شنو يعملوا حكينا عليهم برشا مرات وحكينا عليهم في التي بي لو موديل وزي تفهموا علاش كل كوش ابخي شنو تعمل الفونكسيوناليتي بتاعها ما غير ما تحفظ فاهمين كل مره نحن نعاودوا فيهم عاودناهم برشا مرات ونعاودوهم حتى في التي دي باهي واضح مدام. هذوما هما اون برانسيب لي 4 اكزرسيس اون بلوس سي دان دي اس معناها جوست ثقافه عامه كوا معناها باش نعرفكم فهمتوا ما فهمتوش وين نتوما سي بون مادام وي مادام معناتها ما نجمش نقول سو ريزو من غير ما نحط النت ماكس ما تنجمش هكا ريت انت كل النت ماسك يعطيني
ادغيساج واحد اخر نصوص كنا بين بون دادغيساج يعطيك دي ماشين اخرين يعطيك نيميرو دو ماشين اخرين ما تنجم قلت لك انا تحكي بير زوز ديما ادغيس كاينه ماسك ادغيس وحدها ما عندها حتى معنى بين ادغيس بي وحدها ما عندك تعمل به دايور فين تقول لك ادغيس اي بي تقول لك نت ماسك خاطر نت ماسك هو باش يقول لي هي الماكينه ذيك فين موجوده فين غيزو الغيزو هذاك قداش كبروا شنو نمروها فهمت حتى الغوتور ما يفهم النت ماسك شنو كيف الفرق بين نت ماسك موديفي ونت ماسك عادي معناتها مثلا كيما نت ماسك 2.255.255.255.0 الكلاس سي اخك هو موديفي من الكلاس نمشي للكلاس تاع الادغيس اللي انت فيها ماكش فيها البنات ماكش تعرف الكلاس كلاس نساء ما حاجه نبعدها جوست الكلاس ديجا راك من الكتاب الاول تنجم تعرفها ما تقلقش اما النت ماسك ما يقولكش شنو هي الكلاس كيما توا ورقينا 255 يا خويا كلاس بي ما عندها حتى علاقه انت ظاهرين هما كلاس اوكتي واحد دونك 255 واحده بركه والاخرين كل دي ماشين كلاس بي عندك 2 اوكتي الاولانيين والبقيه عندك اقل ماشين الكلاس كل ما تعرف في الكلاس نومبر دو ماشين باش نقصلك عندك الكلاس لي 3 اوكتي هذه باغ ديفو بعد انت سلون دوموند ولا الخدمه بتاع السوسيتي هذيك تجونكلي افيك لي نت ماسك تاعك انت واش تحب هما وشنو كيفاش بيقسموا السوسيتي بتاعهم هو الايفولوتيف ولا لا باش يزيد يدخل خدامه معناها بروجي باش يزيد نهار اخر باش يكبر باش يعمل دونك هذاك الكل النت ماسك تاعك فهمت المفيد فهمنا اليوم وإلا لا خاطر مرة فاتت حسيتكم هكا دخلتوا بعضكم شوي هو كونسيبت جديد ما ماهوش صعيب راه مفهوم مدام مفهوم انت معايا ولا فين وينهم يعني نتكلم انا من بكري ما تمشي انت زوز الاخرين وينهم موجودين ولا مشاو يفطروا نمشيو في قهوة ولا أنا مدام طباخ هاي به يجيكم من اليوم توا خاطر نحبش نقدم في الكور الحقيقة باش نسرق منكم ربع ساعة مثال كان عندكم دي كيستيون أما ما نحبش نقدم في الكور نحضر لكم تي باش نهار الخميس نبداو تي دي التي ان شاء الله تحضروهم التوبولوجي اللي قلت لكم عليها داير حتى التوبولوجي اللي باش نعملوها كيف ناخذوا الغوتور نشوفوا شنو باش نعملوا قلت لكم باش تحضروا لي غوتور انا قلت لكم حضروا الغوتور تعرفوا لي ادغيس بي نجموا نحطوا الادغيس بي نجموا نحطوا نت ماسك دونك في التي نجموا نقدموا شويه مش برشا ما مادام قلت لنا باش نعملوا زوز ليزون زوز ريزو لوكال نربطوهم بروتوريت وكا نربطوهم فوالا دو ريزو لوكال دو سويتش كل سويتش حط فيه 6 بدل حط له تليفون مثلا حط له لابتوب بدل لي زيكيبمون كيف هما عطيهم دي ادريس وقلت لكم بعد حضروا ان غوتور شوفوا كنت نجموا تعملوا حاجه حط ان غوتور وشوف شنو نجم تعمل بيه نجم تعمل كونيكسيون ولا لا باش في تي بي نكملوا المفيد لي دو ريزو لوكال نلقاهم حاضرين باهي واضح مدام كل سبيتشر حط فيها سي ماشين حط تليفون حط لابتوب حط اورديناتور حط حب وثبت اللي هما كومونيكي من معناها في شاك سو ريزو فما كومونيكاسيون اترافير دي بينغ باش تشوف الريزو بتاعك يخدم ولا لا وبعد نطلعوا الفوق شوفوا الغوتور كيفاه من بعد بشوي ما نجموش يخدموا كيكا خاطر فما دي بروتوكول لازم نشوفوهم في الكور في نعملوهم ونبعثوهم لك ولا نعملوهم ونستنى لا حضروهم لا حضروهم باش نهار التي بي ما نضيعوش وقت ما نبداو نخدموا باش اللي عنده مشكله عاود اللي خدمناه الكل نمسح هكا فسخوا الكل هذاك وعاود وحدك حط سويتش لاصق فيه الوحود وتفكر كيف فهمت متوقعتش هذاك هو باش بعد تترينات وتلقى روحك سهله الحكايه
ولا خليه هذاك حل بروجي واحد اخر وخدم عليه. فهمت؟ اسكو vous avez des questions؟ داكوغ مدام، معناتها نجرب لي كومبينيزون الكل روتور وسويتش. لا غوتور ما تنجمش تعمل واحد، تحب تجرب جرب واش باش نمشي. حب تجرب خلي السويتشر كل سويتش وحده كونيكتي عليه قد ما تحب لي بور بتاعو تحب تعبيهم الكل، حط اللي تحب بينجي ما بيناتهم، شوف لي زادغيس بي توا افهم عندك هاكا النت ماسك، شوف النت ماسك اللي محطوط شنو، بدل لي زادغيس بي حط كلاس A كلاس B وشوف شنو يصير راك فهمتهم توا لي زادغيس باش تعمل ابليكاسيون. فهمت؟ كا بتيتا بتيتا بشوي بشوي نطلعوا شويه يولي ريزو كبير ونشوفوا كيفاش الكوميونيكاسيون تصير غيالمون. راهو كيما ريت تخدم فيها كيف كان ريزو عادي بالحق، راه كيف صفت نحنا ونسيمول معناها واضح. مالا جو فولاس انا بعث لكم التيدي ان شاء الله ما نفوتش نهار اليوم. شنو مادام بلي بعث لنا هذا توا مادام هذا نظموا شويه داخل بعضه. داكور مادام حاب بعثك كيف بعض نظموا دبر راسكم خافله داخل بعضه. اي بيه مادام عندنا هنا الويكاند تبعث لنا تيدي والكوره. هكاك بوغ اتر معناها باش ما نكذبش عليك، من هنا الويكاند يكون عندك تيدي والكور بارتي 2 والبارتي هذه تاع الادريس جي بي يكون عندكم الدوس. اوكي واضح. ميرسي اوكي مدام ميرسي. اوكي ميرسي à vous. يلا بون ويكاند et à la semaine prochaine. انا ما تخرجوش باش ولا محلة تقعد فوالا سي بون. دونك مش لاقينا راهي التندنس ليست ما عندي ما نعمل بها هنا، راه تفجعوش معناها شكون مالا شي اللي دايره اون كادو بروبليم اني انا قريت. انا دونك انا بطبيعتي ما نحفظش الاسامي، عندي مشكله في هالشيء ننسى كبرت دونك اون بلوس ما نشوفكمش دونك ما نعرفكمش مانيش باش نحط الاسم على الواحد ولا جوست هذوكم اللي دارها وانا قريت في النهار الفلاني وكها. فهمت؟ واضح مالا.